ده عينك جاي من كنتاكي ولا ايه؟ ان شاء الله جاي من امريكا كل حاجه جاهزه. وانا واحد امريكاني. الله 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 شايفه؟ انا اصلا امريكاني من وانا صغير، كانوا بيقولوا لي تعالى يا امريكاني روح يا امريكاني. طب عرفني نفسك يا امريكاني. انا هاني خالد. ايوه هاني خالد امريكاني وانا صغير. جاي خالد النهارده جاي عرفني نفسك يعني ايه جاي النهارده؟ انا جاي النهارده عشان المطالب بتاعت الناس كلها اللي نازلين عليها بقى، مش امريكاني ولا حاجه يا جماعه، انا مصري ومن الجيزه وجاي عشان اقول كفايه كده، احنا ضحك علينا، احنا اديناهم الثقه وهم ما كانوش يستاهلوها. بس احنا راجعين عشان عادي بقى، كان الايام اللي فاتت دي الخمس شهور دول ما حصلش يوم حاجه. احنا جايين عادي بنكمل من بعد 11 فبراير، النهارده 12 فبراير اصلا. اعتصام ولا؟ انا معتصم ان شاء الله، اروح شغلي الصبح واجي بالليل اعتصم مع الشباب يعني. بالليل ان شاء الله ان شاء الله. هتعزمني على شاي؟ اعزمك على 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 شاي امريكاني. صاحبك خلع بالعنب راح فين؟ ما هو بقى تلاقي امريكاني قديم. بيخلعوا بالعنب كلهم. هو امريكان مشهورين باللي هم بيخلعوا بالعنب. شكرا. الله يخليك. لا انا اول اكلم مع حضرتك كده. انا عايز قناه عربيه من سنه 2000 الجده واقع وليها شقه.